اهلا وسهلا، السلام عليكم، مرحبا بكم البنات معايا في هذا الفيديو. هذه هنايا في ال marché ديال اوبيرفيليي. غادي نبدا لكم البنات من هذا les baskets هذا، نتوما كما هكا في الابيض، في البيج، في ال rose، في ال violet. هادو 5 يورو البنات، نتوما 5 يورو. عاود هذا الموديل، نتوما عاود هذا الموديل هكا brillant argenté في ال doré وفي الكحل. نتوما البنات 5 اورو، 5 يورو البنات، وخفاف خفافين البنات. هاكا كاين عاود هكا les mocassins هادو 3. هكا في bleu marine وفي الروج. نعاود هذا الموديل. Ici c'est 3 euros pour finir, pour débarrasser, allez-y. Ça vous intéresse, allez, donnez-moi 3 balles. هو اورو. كاين هكا تاع enfant. Il faut trouver la taille. Elle est jolie ça pour. كاينين هكا تاع enfant. Les mocassins 3 يورو. وهنايا les pantalons 2 euros mes frères. Tu as 2 euros. Prends les deux. السراول ديال الجين. C'est ça qui plaît beaucoup celui-là aussi. Celui-là qui a pas de comme ça. Bon, 2 euros, c'est même pas le prix de la baguette. Hein. Voilà. Il n'y a rien à 2 euros chez Franprix en ce moment. Hein. C'est même pas le kilo de tomate. السراول ديال الجين البنات نتوما 2 euros. 2 يورو. On a 2 balles et je remballe et je m'en vais en vacances. Hein. Allez-y, allez-y. 2 يورو البنات. 6 euros, 10 pièces. Allez-y, allez-y. Jusqu'à quelle taille? Il y a toutes les tailles, ma cousine. Toutes les tailles. 8, 10, 12, Ouais. 8, ici 2, 2. Voilà ma cousine. من عامين حتى ل 14. من عامين حتى ل 14 البنات، هانتوما عطا الله الخير. وهنايا البنات هاد الصنيدلات هادو تاع البنيتات، هانتوما تاع البنات هكا في ال bleu في ال doré 5 اورو. هانتوما تاع garçon وتاع البنات، شفتو هكا فيهم les bébés. البغيه هكا في ال gold. وعلينا البنات 5 اورو، 5 يورو صنادل. هانتوما تاع البنات هكايا فيهم les modèles كتار البنات، هكا les ballerines les sandales هكا هادو 5 يورو البنات، 5 اورو. كاينين عاود هادو تاع الكبار هكا في ال bleu وفي الكحل. كاين عاود هاد الموديل هذا. Ça c'est combien? 5 يا البنات، 5 يورو. هنايا les talons البنات، نتوما les talons 6 يورو. شفتوا البنات؟ صنادل هكا تاع ال talon 6 يورو البنات، هكايا في الكحل. هانتوما هاد ال gold في الابيض. الخضار الصفر. في ال rose. Le chou-fleur, ça reste un chou-fleur. في ال bleu. الكحل. هانتوما ال marron، هادو كاف ال doré. هانتوما البنات 6 euros، 6 euros les filles les talons. نعاود هاد الموديل البنات هكا argenté واعر، الصنادل البنات واعرين 6 euros. هانتوما 6 euros، لا غلا على مسكين. في ال rose 6 euros البنات. انا البنات عند هذا اللي تيبيع هادشي تاع الماركه. شوفوا البنات جابوا لي miroir، جابوا لي miroir هكايا، هذا كبير sur les canapés. كاين هذا الموديل هكا في الكحل وفيه في ال doré. هانتوما البنات المرايات البنات. كاين عاود هكايا هذا الموديل هكايا في le cercle. هذا عنده les modèles، هذا فيه حتى هو في سميتو في ال doré وفيه في الكحل. هانتوما هذا في ال doré. هانتوما البنات جاب les lustres البنات، هانتوما des lustres. هانتوما البنات Mais ça, tu me. C'est avec plafond aussi. Couette. Des lustres البنات، جاب les couettes، جاب les plaids، les coussins. Les coussins c'est combien؟ 8 euros les deux pour 15. هانتوما البنات جوج ب 15 اورو البنات، واحد ب 8 اورو. هنا البنات عنده هكايا، لا عنده هكايا les tapis de bain، عنده les serviettes. هانتوما البنات 8 اورو. عنده هادو تاع les bébés، les peignoirs هكايا تاع les bébés. 5 euros. 7 euros. Non, 5. 8. هانتوما في ال rose هكايا تاع البنات، les peignoirs البنات 8 اورو. جاب بزاف الحوايج البنات، les tapis de bain، Ça, il manque toi quelque chose. هادشي تاع les plantes، la vaisselle. هانتوما T'as oublié ma sœur. La vaisselle، les plantes. هكا les tasses. C'est combien là? La décoration. C'est 15 euros, mais on va voir s'il est complet ou pas. هانتوما الكيسان، هاد الديكور هذا c'est combien؟ 10. 10 euros la décoration هكايا. جاب les rideaux يا البنات، هانتوما جاب les rideaux. قداش ال rideau ات؟ 40 euros les deux panneaux, pas. 40 euros les deux panneaux، 40 euros les deux panneaux، la marque Spencer البنات، la marque Spencer. هانتوما 40 euros les deux panneaux تاع ال rideau ات البنات. جاب تبارك الله les plaids، جاب les lustres، les miroirs. Tout ça, à 1 euro. Et ça, c'est bon aussi pour les enfants. C'est fait exprès. C'est comme si tu avais mis du miel sur toi. Corps. Bah oui, hein. Je te dis, je l'ai testé. La crème تاع le corps البنات، les shampoings après shampoing. Mais non, je parle pas. هانتوما ça c'est conditionné. Allez. Ça c'est l'après shampoing, il y en a shampoing. هانتوما البنات 2 اورو، 2 اورو. عندكم les coffrets هادو، coffret تاع البارفان، فيه ال parfum وال déodorant 6 اورو. هانتوما عندها les parfums aussi البنات 3 اورو. عندها le maquillage، les palettes 3 اورو. Les fonds de teint. نتوما البنات les glosses، les mascaras 3 يورو، 2 يورو. نتوما البنات les crèmes sérum. نتوما البنات la crème 3 يورو، les faux ongles 2 يورو. هادشي تاع سميتو المقص وسميتو تاع الضفار، هادي تاع الوجه، هادي تاع le rasoir تاع الوجه 2 يورو. عندها بزاف البنات، نتف نتف البنات. شحال؟ 2 يورو، 2 يورو يا البنات. هانتوما عندها الزيوت، الزيت 5 euros، les boucles d'oreilles 2 يورو. نتوما les boucles d'oreilles هنا البنات. عند هذا عنده هادشي تاع les draps housse، les draps housse البنات، فيهم les tailles، فيهم une place، فيهم deux places. هادي deux places 140 sur 180، هادي 90 sur 180، وهادي 150 على 200. 5 يورو البنات، 5 يورو كلشي البنات. Les draps housse 5 يورو، toutes les tailles. نتوما protège-matelas، protège-matelas البنات 8 يورو. وهنايا les serviettes البنات الكبار، les serviettes كبار 6 يورو. نتوما البنات في الابيض، في ال rose، في الخضر. J'attends que ça baisse. كاين عاود هادو. C'est cher. J'ai envie de 5 euros. Pas cher. Déjà, même tout ça, regarde, les papiers de 5 6 euros l'ensemble. Mais c'est du beau. Je veux un petit sac ou ça ira? وهنا البنات les tapis، كاين هكا cercle، كاين هكا ovale، كاين هادو 6 يورو، 4 يورو اي 7 يورو. هانتوما les tapis البنات، هاد الكبار 7 يورو، هذا 4 يورو، والاخر تاع حاشاكم عزكم الله les toilettes 6 يورو. هانتوما 6 يورو البنات. هنايا البنات tissu، هنايا البنات توب. هانتوما توب، كاين هذا البنات la soie هكايا، هادو 2 يورو le mètre البنات. هذا فيه شويه ال brillant، 2 يورو le mètre. هذا دارو فيه هاد العام les robes غزال. هذا ال tissu تاعو طايح. نتوما la dentelle كلشي البنات، هادشي 2 يورو. هذا حريم السلطان. نتوما البنات حريم السلطان 2 يورو. نتوما الالوان، ها الوان والاشكال. كاين عاود هادو هكا بال brillant، نتوما كاين هذا هكايا perlé، هذا عاود حتى هو هكا في الخضر، وكاين في هكا في البيج ولا ال gris، في ال violet، فيه هكايا الحبيبات و perlé، وكاين هكايا بال brillant. هادو البنات 2 اورو، 2 يورو البنات. هنايا 2 euros les filles. هانتوما فيه الالوان. ال rose، الابيض، هكا في هذا bleu vert، هكا في الخضر، هذا الخضر، هذا ال bordeaux، ال moutarde، ال gris البنات، ال violet، فيه في toutes les couleurs البنات. وهنايا la soie هادي ما عرفتش شحال، normalement هادي كتكون غاليه. Combien؟ 2 euros aussi. حتى هادي البنات 2 euros. هذيك la soie اللي رقيقه، la soie رقيقه يا البنات، هانتوما حرير، حتى هي 2 اورو. On va mettre 5 euros, si vous voulez. 3 mètres. Il y a que cette couleur? Ouais. Après là-bas, il y en a crêpe. هانتوما حرير، حتى هي 2 اورو. On va mettre 5 euros, si vous voulez. 3 mètres. Il y a que cette couleur? Ouais. Après là-bas, il y en a crêpe. بقى فيه غير هاد اللون البنات. 10 euros. زوينه يا البنات، la soie رقيقه. كلشي هادشي البنات 2 euros. ومن هنا البنات 1 euro، من هنا 1 euro le mètre، 1 euro le mètre. في هكايا هنا البنات كلشي 1 euro. نتوما فيه القطن، فيها هكايا بحال الدان، toutes les modèles. هذا اللي كيتجبد، هادو كلشي 1 euro البنات. غادي ندور من هاد الجهه هادي. Celui-là, c'est combien? Ça, c'est la soie aussi? Non, c'est coton. C'est 100% coton هذا. هادو تاع القطن. هادو تاع القطن البنات، حتى هما 2 euros le mètre. هانتوما هكا تاع الكنادر، les pyjamas، 2 اورو المتر يا البنات. هانتوما الالوان، عطا الله الالوان هنايا والاشكال. هانتوما عنده جوهره البنات، هانتوما جوهره. كاين هاد الموديل هذا 10 euros les 3 mètres البنات. هذا جوهره aussi. Oui, ça جوهرة aussi 10 euros. Ça, c'est quoi? C'est le brocart? Oui. Ça aussi 10 euros 3 mètres. Ça, c'est 1 mètre 60 large, celui-là. Ça جوهرة nouveau. 1 mètre 60. Oui, 1 mètre 60 large. هانتوما البروكار خفيفه البنات، 3 متر 3 يورو. فيه الالوان هانتوما. Ça, c'est 3 couleurs. هانتوما الالوان. هاد جوهرة هادي simple، حتى هي عريضة، فيه العرض البنات، 1 mètre 60، soie crêpe. C'est ça, c'est la soie crêpe. Ça, 10 euros 3 mètres. Soie crêpe هانتوما، حتى هو فيه في الالوان، 10 euros les 3 mètres، 10 euros les 3 mètres. وهاد الجوهرة هادي ها؟ جوهرة Maroc. C'est combien celui-là? Ça 15 euros 3 mètres. 15 euros les 3 mètres. هادي تاع الحنش، ديالك جوهرة تاع المغرب، 15 euros les 3 mètres البنات. هانتوما جوهرة تاع الحنش، 15 euros les 3 mètres. هانتوما الالوان البنات. البروكار كاين عاود هذا ال tissu هذا ال brillant البنات، brillant. 15 euros تا هويا. هانتوما فيه في ال bleu هكايا، bleu ciel، هذا ال bleu roi، فيه ال brillant البنات هكا في الخضر. واعرين البنات، وطايح طايح البنات، شفتوا ال tissu تاعو طايح. La soie. وهنايا التليجه يا البنات، هنايا التليجه الحرير. هانتوما جوهره، كاين هذا الموديل. هكايا في ال bleu. Tissu تاعو يا البنات تاع سميتو c'est de la soie. C'est combien ثليجه؟ Khadija, ça c'est 20 euros, laisse les prix 15 euros. Avec la double. ها la doublure تاعو يا البنات c'est de la soie. La doublure تاعو c'est de la soie. Je donne les prix aussi. D'accord. قال لك 20 اورو، اللي بغاها ب15. نتوما جوهره ال rose، الخضر، هذا اللون هذا واعر، هذا الخضر هذا فاتح غزال. نتوما الالوان شفتوا الوان واعرين البنات، وعنده la doublure تاعو c'est de la soie. انتوما ال doublure تاعو c'est de la soie البنات. البيض انتوما البنات. هادي خلص جوهرة. Ce modèle là, c'est combien؟ Ça c'est 20 euros. 20 euros. Ça c'est Coréen. جوهرة تاع كوريا هادي 20 البنات. حتى هي فيها الألوان. 20 اورو.